مرحبًا، مرحبًا. كيف لطيفة. أنا بخير وأنتِ؟ الحمد لله بخير، شكرًا لكِ. كوريا من أول البلاد التي انتقل إليها فيروس الكورونا، فأخبرينا من فضلك، كيف الوضع هناك الآن؟ وجدنا الإصابات الأولى في يناير، كانوا أشخاص الذين عادوا من زيارتهم إلى الصين. منذ ذلك الوقت حتى تقريبًا لمدة شهر، كان عدد الإصابات الجديدة اليومية أقل من 30 شخص، ولكن بعد ذلك في نهاية فبراير زاد عدد الإصابات بشكل كبير بسرعة، وبسبب هذا الكثير من الناس شعروا بالخوف والقلق، ولكن بعد شهر آخر أصبحت الوتيرة أبطأ، والآن الوضع أفضل جدًا جدًا، لم ينتهي المرض بشكل كامل، ولكن أنا أتوقع أن نبدأ عودة إلى حياتنا الأصلية من الأسبوع القادم. إن شاء الله يكون هذا صحيح. إمم. طيب، هل تعرفين كم عدد الإصابات والوفيات، وكم إصابة جديدة يتم اكتشافها يوميًا؟ قبل شهر كان عدد الإصابات الجديدة اليومية أكثر من 900، نعم. ولكن الآن مثلًا اعتبارًا من أمس اكتشف 22 فقط. ما هو السبب في هذا التغير في الأرقام؟ يعني هذا شيء رائع، ولكن هل هي المعدات الطبية؟ ما هو السبب برأيك؟ برأيي برأي يعني أشخاص كبير لدينا خبرة لكوريا. يعني كان يوجد مرض آخر في الماضي، وتعلمنا كثيرا في الماضي كيف نكون مستعدة للمرض مثل هذا. وأيضا تقدم الإنترنت وتكنولوجيا يعني ساعد لإدارة المرض كثيرا. نعم. هل يوجد حجر صحي حالياً؟ وأعرف أن هذا وقت الانتخابات البرلمانية في كوريا، فما هي الإجراءات الاحترازية التي تتخذها الحكومة للحد من انتشار المرض؟ إمم، أولًا 20% من جميع الإصابات تحت الحجر الصحي في المستشفيات، ولكن 80% عادوا إلى بيوتهم. واقترحت الحكومة على المواطنين المسافة الاجتماعية. بدأت كل المدارس فصلاً جديداً بالإنترنت في هذا الشهر. يعني عادة في كوريا نبدأ الفصل الدراسي في شهر مارس، ولكن تم التأخير بسبب كورونا. نعم. وبالنسبة للانتخابات كان يوجد انتخابات البرلمانية في هذا الأسبوع، نعم. يعني حسب المحدد. وفي الحقيقة أثر الفيروس كورونا على نسبة التصويت نعم. بطريقة إيجابية. جيد. يعني في انتخابات في كوريا نحن ممكن أن نقترع خلال 3 أيام، مثلا يوم واحد خلال أيام الأسبوع، ويومين
في نهاية الأسبوع السابق. نعم. وفي هذه المرة الكثير من الناس اقترعوا في نهاية الأسبوع السابق لتجنب ازدحام الناس، ونتيجة لهذا شاهدنا الأعلى نسبة تصويت في هذه المرة، يعني منذ 28 سنة. نعم. وأيضا أنا ذهبت لأقترع في يوم السبت الماضي، وهناك كان كل الناس يرتدون الكمامات، وفحص المتطوعون درجة حرارتي قبل دخلت مكان الاقتراع، ووزعوا القفازات على كل الناس. بشكل عام أظن الاجتراءات كانت جيدة ومفيدة أيضا، ولكن هذا يعتمد على الناس. ويبدو أنك أحببت نتيجة الانتخابات. ليس 100%، ولكن يعني يعني سأقول حقيقة فقط. نتيجة للانتخابات الحزب الحاكم حقق فوزا كبيرا جدا، وأظن كان فوزه بالإمكان بسبب إدارة مرض الجيدة التي الحكومة قد عرضت في هذه السنة. شكرا لك لطيفة، شكرا جزيلا، وسعيدة بالحديث معك. شكرا. مع السلامة. مع السلامة، إلى اللقاء. Common mistakes heard in this interview. تعلمنا كيف نكون مستعدين. We learned how to be ready. We don't say تعلمنا كيف نكون مستعدة. هو مستعد. He is ready. هي مستعدة. She is ready. الناس الكبار. Old people. We don't say الأشخاص الكبير. We use the word أشخاص, persons, usually when we count the number of people. For example, يوجد 5 أشخاص هنا. There are 5 people here. And people in general is الناس. يوجد الكثير من الناس هنا. There are many people here. في يوم السبت. On Saturday. We don't say في يوم السبت. In Arabic, we consider في as a preposition. And the noun that comes after a preposition usually ends with كسرة when it's singular. We say في البيت, in the house. في الشركة, in the company. في العام الماضي, in the last year. قبل أن أدخل, before I enter. We don't say before I entered in the past. قبل دخلت. Other examples: قبل أن أنام, before I sleep. قبل أن أدرس, before I study. الإجراءات, the procedures. We don't say الإجراءات. مسافة, space. We don't say مسافة. Thank you for watching. If you have any questions, please comment, and don't forget to like and subscribe to get more Arabic from the Arabic Coach.